سلام الاخوان، هانيا كلشي مزيان؟ كي دايرين؟ كي دايرين مع الوقت؟ كنتمنى ان كلشي يكون هو هذاك. مرحبا بكم كي ديما في القناه ديالكم عالم الاندرويد. اليوم غادي نعاودو نتكلموا على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف، مهم جدا بالنسبه للكونت جيميل، يعني اللي مثلا عنده كونت جيميل مثلا في التليفون ديالو، عنده حساب ديال الجيميل في التليفون ديالو خدام به بطبيعه الحال، كنتي اكتيفيتي به واحد الكونت ديالك، مثلا حليتي به التليفون ديالك بلاي ستور ولا هذا، وهذاك الكونت بطبيعه الحال مهم بزاف باش تعرف هذاك الكونت ديال الجيميل ديالك والمود باس ديالو. بطبيعه الحال كينفعك بزاف، مثلا الا فورماتيتي التليفون ديالك، الا فورماتيتي عن طريق يعني عادي بيديك تفورماتي، كتدخل الريغلاج الاعدادات كتفورماتي، وكيطلب لك واحد الكود، كيطلب لك واحد ديك الساعه باش تفورماتي. فاش تبغي تاكتيفي من الاول كيطلب لك واحد الكود ديال الجيميل والمود باس ديالو. دونك الا ما كنتيش عاقل وما كنتيش عارف هاد المود باس هذا وهذا، وفورماتيتي التليفون بديت اكتيفي، كتلقى في مشكل، كتحنسر كما كنقولوا. وكتلقى مشكل بالنسبه كتلقى مشكل في باش تاكتيفي التليفون عاود من الاول، وتقدر تمشي عاوتاني تبقى تفلاشي، ولا شفت فلاشي تخسر عليه عاوتاني 150 درهم ولا 200 درهم، ولا شوف شحال باش غادي تفلاشي باش يعاود باش يعاود يتاكتيفي التليفون من الاول. ولكن الا حافظتي الا عرفتي الجيميل ديالك وبقيتي محتفظ عليه بطبيعه الحال، وعرفتي المود باس ديالو، فما غاديش تطيح في هذا المشكل هذا بطبيعه الحال. الوغ مهم باش كنقولوا هذا الجيميل هذا مهم بزاف، مهم في هذه القضيه اللي قلت لك. الا بغيتي تفورماتي التليفون مهم، الا بغيتي تعود تحط فيه لي كونتاكت النوميري ديالك، لي فيديو، بزاف ديال الحوايج ديال المهم بزاف ديال الحوايج كيتعلقوا بك انت وبغيتيهم يبقاو عندك، كتهزهم للجيميل ديالك وكتخليهم فيه وكتخبيهم. بطبيعه الحال بدلتي التليفون وبدلتي، كتدخل عاوتاني كونت الجيميل ديالك ومود باس ديالو، كتلقى كاع داكشي ديبلاصا لك لتليفون اخر. واهم حاجه اللي هي مهمه كاع بزاف، هو الا بغيتي تفلاشي التليفون ضروري انه خصو يبقى يكون عندك هاد المود باس الجيميل هذا المود باس ديالو. دونك حيت كاين الاغلبيه ديال الدراري اكتيفيو الكونت جيميل تيبقاو يعني خدام به في التليفون ديالهم، وانما المود باس ما بقاش عندهم. دونك الا بغيتي تدخلو الا بغيتي فورماتي التليفون وبغيتي تعاود تاكتيفي تلقى مشكل. اليوم غادي نتكلموا ان شاء الله على الطريقه اللي من خلالها تعاود دير، الا ما بقيتيش عاقل على المود باس ديال الجيميل ديالك، طريقه باش تعاود دير جيميل اخر جديد للتليفون ديالك، يعني الجيميل اخر جديد مود باس اخر جديد للجيميل ديالك. بطبيعه الحال اول حاجه كنبغيو نديروها، وكنمشيو لمتصفح جوجل عادي، جوجل كروم ولا هذا بحال هكا تقريبا. مثلا كيبان لك جوجل عادي، كتكتب اداره حساب جيميل، كتكتبها عادي الفوق كيبان لك اداره حساب جيميل، كتكتبها عادي هنايا شتيها. يعني كتمشي لمتصفح جوجل كتكتب اداره حساب الجيميل، باش كتب اداره حساب الجيميل كنلوحك لهنا لهاد سميتو هذا، كتمشي للسطر الاولاني اللي هو جوجل، حساب جوجل مكتوب عليه حساب جوجل، حساب جوجل. كتكليك على حساب جوجل. فاش كتكليك على حساب جوجل كيطلع لك سميتو ديالك، كيطلع لك الجيميل ديالك، ها هو هذا الجيميل ديالك. مزيان باش يطلع لك هذا الجيميل هذا ديالك، فاش كيطلع لك هذا الجيميل هذا ديالك شنو كدير؟ عندك كتقلب هنا، كاين عندك الفوق عندك بزاف ديال سميتو عندها، عندك انفورماسيون بيرسونال مثلا المعلومات الشخصيه، عندك لي دوني ديالك الفوق، يعني هذا الفوق هذا عندي اللي كتشوف هنا في هذا الفوق، كتمشي للسيكوريتي، كتمشي للسيكوريتي، هاي السيكوريتي.
سيكوريتي. فاش كتمشي للسيكوريتي كتهبط المود باس. كتهبط للمود باس. فاش كتكليك على المود باس اش كيقولوا لك؟ كيطلع لك الجمال ديالك الفوق، ولكن كيطلع لك الجمال كيقول اش كيقول لك؟ كيقول لك دخل المود باس، تيقول لك دخل المود باس ديالك هنا، ولكن انت المود باس ديالك ما عرفتيش من طبيعه الحال. المود باس ديالك ما عرفتيه، لانه كون عرفتيه كاع ما غتدخل لهاد القضيه هادي، ما عرفتيش. دونك شنو غادي دير؟ كاينه تحت منها مود باس اوبليي. مود باس اوبليي ولا نسيت كلمات المرور، كتكليكي عليها. ها هي شتيها، ها هي مكتوبه بالزرق هنايا، شتيها بالزرق هنايا، كتكليكي عليها. فاش كتكليكي عليها اش كيطلع لك؟ كيقولوا لك دخل مود باس، شي مود باس مثلا اخير، واحد المود باس الاخير اللي انت مثلا دخلتيه، ولكن بطبيعه الحال ما عرفتيش مود باس، ما عرفتيش شنو كدير. كتبين لك هنا جوج اختيارات ها هما. سويفون، ها هي سويفون هي متابعه، ها هي بالزرق، وهنايا لتحت كيقولوا لك اسيدي سيي ان اوتر ميثود، يعني بحال قلتي تجرب طريقه اخرى. حنا ما غاديش نديرو سويفون، هذيك اللي بالزرق ما غاديش نديروها، غنديرو هذيك الطويله اللي فيها جرب طريقه اخرى. دونك كنوريكم على جرب طريقه اخرى. هكا واش كيطلع لينا تاني؟ فاش كنجربوا طريقه اخرى اشنو كيعطينا؟ كيعطيك مباشره شنو كيقولوا لك؟ فاش كتكليك على جرب طريقه اخرى كيقولوا لك دخل واحد اللومبرانت ديالك، واحد اللومبرانت ديالك، ولا الشيما، ولا واحد الرمز تيكون فيه 6 الارقام ولا 7. هذا تكون عارفوا، هذا الخصوصيه ديال التليفون ديالك اللي داير حاليا التليفون ديالك. اون فوا كترسم هذاك الشيما، ولا كدير هذيك لومبرانت، هذيك البصمه كديرها، ولا كدير واحد 6 الارقام ولا 7، المهم اللي انت عارفهم، هاد تكونوا الخصوصيه ديال التليفون ديالك. اش كيطلعوا لك؟ كيطلعوا لك كري مود باس، يعني عندها المود باس ديالك. تكتب مود باس ديالك هنا، دير شي كلمات شي مود باس اللي هو كلمه يعني مثلا تكون قويه، مثلا بحال هكا هي كنكتبها هنا، مثلا هذا هي مود باس عشوائي وصافي. هي شنو من بعد تتهبط لتحت كيقول لك كونفيرميها. ها هي واحد الخانه هنا لتحت، تحت منها فيها كونفيرمي، فيها كونفيرمي. ها هي كنكونفيرمي فيها، دونك كنأكد فيها هذاك المود باس اللي درت. هذا هو مود باس جديد اللي غادي يكون. كنكونفيرمي هنا، هادي كنكون كونفيرميت. ها انت الاولاني كتبتو الفوق، ها الثاني كونفيرميتو، ها الاول ها الثاني كونفيرمو. دونك اش كدير؟ باش كتكتب هاد الجوج هادو كتهبط لونجستري مود باس. ها هي شتيها مكتوبه بالزرق، ها هي مكتوبه بالزرق. كتكتب اونجستري لو مود باس، وبهكا كتكون بدلتي المود باس ديالك، التليفون ديالك عادي، بدلتي المود باس للجيميل ديالك. وهذاك المود باس اللي كتبتيه هنا في هاد البلاصه وكونفيرميتيه هو اللي غادي تعقل عليه، حيت هو اللي غادي يكون مود باس ديال الجيميل ديالك، باش وقت ما احتاجيتيه، وقت ما فورماتيتي التليفون، وقت ما احتاجيتيه، وقت ما كان شي مشكل، وقت ما جوجل طلب منك، وقت ما مثلا بغيتي تدخل لاي حاجه وطلب منك الجيميل ديالك، تدير الجيميل ديالك، دير المود باس ديالو هذا الجديد هذا، وبهكا ان شاء الله غادي نكون تهنينا من هذا المشكل هذا. وكنتمنى الى عجبتكم راه فيديو تبارطاجيوها مع الدراري صحابكم وعشرانكم هكا كما كنقولوا، وتسجلوا من طبيعه الحال تشتركوا معنا في القناه، وتفعلوا زر يعني تكليكوا على زر الاعجاب بالفيديو، وايضا تفعلوا زر الجرس باش ان شاء الله وقت ما كنشوف فيديو جديده وشي موضوع جديد ان شاء الله تكلمنا عليه، فاوتوماتيكمون كيطلع عندك في النوتيفيكاسيون في الاشعارات، وهكذا تقدر تفرج فيه من طبيعه الحال باش انت تستافد وتعرف واحد الحاجه اللي ما كنتش مثلا عارفها، وبهكا كتكون تعاونتي معنا وشجعتينا، وشكرا لك.